السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا حب في زمن النظام ويا الباب الثامن. رجع البيت وأنا مكسور من هذا هو اللي بيني وبين رائد انتهى معقولة سافر ونساني، وبعد ما رجع لي شلون راح أعيش بلياه وشي صبرني على فراقه. هذا اللي بطني شنو ذنبه يجي للدنيا ما يشوف أبوه. إلهي ليش الفقير ما تكمل فرح. اجت أمي انطتني الظرف، فتحتها لقيت ورقة ثانية كاتب لي رسالة: حبيبتي زينب، أرجو أن تسامحيني على قراري، بس هذا في صالحك، ما أريد أربطك وياي. شوفي حياتك، أنا ما نفعك بعد أن سافرت مع أهلي وزوجتي خارج العراق ومقدمين على لجوء قريبا راح يطلع، فقررت أنهي الموضوع وياك. صحيح القرار صعب علي وعليك، بس لازم تشوفين حياتك، ووعدك وعد حبك راح يظل بقلبي يزيد ما ينقص. ما راح أنساك ولا يوم أنسى، ولا أنسى أيامنا الحلوة. راح تبقين أنت أحلى وأرق وأعز إنسانة بالكون. سامحيني زينب، أحبك. بقيت أبكي بالغرفة وأندب حظي. اجت أمي وشبقتني وظلت تواسيني وتقول لي مو زين على بطن. اجا يمي حسوني وشبقني، قال لي ماما شبيك، وظل يبكي. أنا هديت لين أول مرة يقول لي ماما. وبوقتها حسيت براحة وتنغير. يقنت أن الظن أعز وأغلى من أي شي. كلمة ماما تنستني أهات وأوجاع السنين كلها، وشبقت حسوني ونام بحضني ونمت وياه. ثاني يوم إجا مهدي يواسيني يقول لي الله يعوضش بالأحسن من وأنتي بعدك صغيرة عيش حياتك. وكلامه هواي وأنا بس أهز براسي. مشت الأيام. بدأ شوية أتعود وأرضى بالأمر الواقع. بدأت بطني تكبر وحسوني بدأ يتعلق بي. خوالي بدون يراجعون الدولة على حقوقهم على مود أراضي جدي اللي أخذتها الحكومة. كان فكرتهم بالبناية يبنون مجتمعات بالبيت، بس غيروا رأيهم واتفقوا على أن يظل البيت على حاله باسم أمي وخالتي. بالمقابل يتنازلون أمي وخالتي عن حقوقهم عن أراضي جدي الخوالي. أمي وخالتي وافقوا ودزوا على خالتي تجي من سوريا تسوي تنازل إلهم. مهدي لازم يروح اليمن يجيب أخته على مود حقوق أبوهم وحصتهم من الورث. قبل لا يروح مهدي طلب يحكي وياي على انفراد. قعدنا بالحديقة. مهدي زينب صح مو وقتها، بس هذا الكلام اللي راح احكي صدقيني ما اقدر اضم حبي الك اكثر من هيك، واريد الزواج مهدي، بس انا حامل هسه. مهدي ادري زينب وكل شي أعرف. قابل أنا جاي أقولك هسه نتزوج على ما تجي. أنا سكتت. مهدي أنا أعرف بكل ظروفك إلي مرتي بيها، وحتى أعرف قصة رائد شلون أخذت غصب من أهلك بحكم رتبته وهدتهم بعمامي. لا ماكو هيك حكي، منو قالك؟ مهدي ما ينضم عني شي، كل شي عرفت. صدقيني أوعدك أعوضك عن كل اللي فات، بس انت متزوج. مهدي وشنو يعني الشرع حل الأربعة، انت هنا وهي هناك. سكتت شحكي وياه. بعدها جرحي ما ملتئم ويبيدني أتزوجها. بعدها بيوم أسافر اليمن بالليل. خوالي وأمي قالوا أنا أريد الموضوع خير شكو خو ما صاير شي. خالو حميد، بنيتي زنوبة، كنا ندري بيج انتي شقد عانيتي قبل والزواج اثنينهم ما نصحى وياك، وهذا ابن خالك منك وبيك ورايدك بالحلال. بس خالو حميد اي ندري مو وقته بالموضوع، بس هو حكالنا البارحة وقال شوفوها ما مقتنعة وأريدكم تحجون وياها. خالو مجيد ذنوبة خالو مهدي ما تلقين أحسن منه، والله إحنا ربيناه على إيدنا قبلي بيه، والله ترتاحين ويعوضك عن الفات كله. أول شي أنا بعدني على ذمة رجال. ثاني شي أنا فكرة الزواج لغيتها من بالي. أمي ليش يما لغيتيها بعد شفنية صغيرة وحلوة وابن خالك رايدك وقابل بوضعك؟ يما أمي ولش مهدي وين تلقين أحسن منه ترفضينه؟ الخلل مو بمهدي، الخلل بيد يا أنا. يعني أشوفها صعب وأتزوج 3 زلم صعبة يا جماعة. باكر عقبة ابني يكبر ويقوم يفتهم شي يقول عني. يلا جاوبوني أم الرجاجيل إنه كل رجال مخلفه منه. شنو حجة متولي صبت. هم ضحكوا وبنفس الوقت مصطفى قال صح كلامها. حتى قدام الجوامين شي يقولون اختهم يوميا ماخذ. بعد باسبوع خالتي اجت من سوريا، مهدي واخته همين اجوا من ايران، وكملوا الاجراءات. خالتي وامي قرروا يفلشون البيت ويقسموا بالنص، نص انه ونص الخالتي. امي قالت تبيع امي قالت تبيع بيت ابويا تبني بيه حصتها، وحصة خالتي انطتها لوسام وفاطمة. وزوج خالتي مسوي توكيل لخالتي حتى تبيع بيتهم. باعت البيت وانطت بناتها حصصهم، بس وسام ما انطتها لأن سحبت حصتها اسمها وخذت الباقي وياها يدبرون أمورهم بيه على ما يطلع لهم اللجوء. خوال استلموا حصصهم واشتروا قطعة أرض كبيرة
بنوا بيها 3 بيوت. أهلي قعدوا ببيتي اللي انطاني إياه رائد على ما يكمل بناء بيتنا. فاطمة ووسام قعدوا أجار، ومن الله يمكنهم يبنون حصتهم. كمل بناء بيت أمي، سوت مشتملات 2 لإخواني والجو اللي أنا بيتي غفلت، فقلت لفاطمة وزوجها يقعدون بي على ما يبنون قطعتهم. مشت الأيام وجبت وصار عندي بنية سميتها مريم، وابني حسون صار بالمدرسة صف أول، وأخوي مصطفى تخرج وقدم على دور الضباط حتى يحقق حلمه. ومرته جابت ولد، ومرتضى بعده طالب مرحلة رابعة. مهدي اجى عرض علي الزواج أكثر من مرة، قلت له ما أفيدك، شوف حياتك. حاول يقنعني ويقترب مني بكل الطرق، بس ما قبلت لحد ما مل مني وتزوج. ومرته الأولى اجت للعراق، وبعد ما اتزوج وقعد زوجاته بنفس، بس بقى يحبني، وهم اجي وحاول وياي ما قبلت. مرات انقهر عليه لان كنت اشوفه صدق يحبني، بس صعبة علي اتزوج. مرة قاعدين انا التليفون رد حسوني وصاح لي ماما رجال يريدش على التليفون. صابت انا باوع على رقم بالكاشف، رقم دولي. الو زينب، انا